السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحبائي في الله، منوريني ومشرفيني ووجودكم على راسي من فوق. النهاردة بإذن الله هنعمل كده أكلة مصرية عريقة كلنا بنحبها، فيها فوائد كتير جدا ومغذية. وكمان هقول لكم على طريقة تفريز الصحيحة والسهلة للفاصوليا الخضراء. احنا هنعمل النهارده فاصوليا خضراء. بس اول حاجة كده جبت الحلة وجبت اللحمة ديت عشان اشوحها. انا بحب يا جماعه اشوح اللحمه جدا، وبحب اشوح الفراخ، احب اشوح البط، اي اكل فيه لحوم انا بحب ان انا اشوحه. في ناس تحب تسلق على طول، بس بصراحه مش عارفه، بحس ان هي النكهه بتاعه التشويح بتبقى حلوه جدا وبتدي طعم ونكهه وشوربه تحفه. يعني انا هوريكم دلوقتي الشوربه بتاعه اللحمه بجد خطيره. جيت هنا بعد ما شوحتها واتأكدت انها ادت اللون البني الجميل دوت، واتشوحت على الجنبين تشويح حلو خالص. جيت بقى هنا بضيف المكونات ديت. كانت الكاميرا فصلت. طبعا بحط ورق لوري، وبحط حبهان، وبحط فلفل اسود. الحاجات دي مهمة جدا مع التشويح. وبعد كده بعد ما بياخدوا الريحة يعني وكده، بروح جاية بقى نازلة عليها بالخضار. ايوه انا حاطة بصل كتير جدا وحاطة شطة وحاطة طماطم. البصل احنا بنعشق البصل مع اللحمة، بيبقى تحفة. بناكله كده مسلوق مع الشوربة بيبقى حلو جدا. طبعا انا وعيالي وجوزي وكده، فطبعا بنحب البصل جدا، فايه انا بزود يعني بصل بزيادة وكده. وبعدين بيبقى صحي جدا على فكرة. البصل اكله في جميع حالاته صحي، اخضر، مسلوق في الشوربة زي كده، في كل حالاته بصراحة بيبقى حلو جدا. جيت هنا بقى جبت بصلاية ورحت جاية بصلاية متوسطة، ورحت جاية ضربها في الكبة، ونزلت برضو بقطعة من الزبدة مع شوية صغيرين من الزيت. وابتديت ان انا اشوح فيهم البصلة بالشكل دوت. اول ما ريحة البصلة بتبتدي تطلع ولونها يبتدي يبقى ذهبي، ببتدي دلوقتي ان انا بصوا بقى هنا انا بحب احط اهي دي هريسة الشطة اللي انا كنت عاملاها معاكم على القناة اللي فيها توم. طبعا استغناء ان انا احط توم، بحط هريسة الشطة من دي، بتدي طعم حلو وبتدي طبعا كمان فيها توم، فبتدي التست بتاع التوم اللي انا محتاجاه. وحاجة في منتهى السهولة، بتجيبيها من باب التلاجة وتعمليها حاجة خطيرة يا جماعة. انك تفرزي الحاجة او تعيني الحاجة عندك في تلاجتك، دي بتسهل عليكي العملية جدا، بتبقى حاجة حلوة تحت ايديكي. سريعة سهلة. بصوا ولا اروع بصراحة. انا بموت في التفريزات وان انا اعين حاجتي وتبقى دايما حاجتي تحت ايديا. طبعا جبت هنا بقى الطماطم، تنتني اسبك فيها، وبعد كده رحت جايه بقى حاطه لها التوابل بتاعتها، حاطه بهارات لحمه طبعا لان انا عامله لحمه، حاطه فلفل اسود وكمون وكزبره وبابريكا. بصي بقى أنا بحب احط التوابل اللي عندي. بتديها طعم وريحه حلوه. انا بحب التوابل، انا من عشاق التوابل بصراحه. في الاخر كده رحت جايبه برضو مجايه ورحت حطاها، برغم ان الشوربه قسما بالله مش محتاجة، بس انا بحب ان انا الطعم بتاع الماجي دوت في الاكل. بصوا الشوربة شكلها عامل ازاي يا جماعة، حاجة كده تحفة، حاجة بجد جميلة. ورحت جايه مزودة كده 3 مغارف يعني. خليت الصلصة تبقى خفيفة شوية. انا لسه هزودها شوربة تاني، بس عشان خاطر انا عايزة اطعم الفاصوليا الخضراء بالصلصة قبل ما ازودها. طيب بصوا بقى، هي لونها دلوقتي تحس ان هي زيتي كده مش خضرة. مسافة ما هتنزل في قلب الصلصة لونها هيرجع يخضر تاني، كأنها لسه جاية من السوق طازة وانتي مخرطاها صبحة. طيب بتشوحيها ازاي؟ بتجيبيها تغسليها كويس وتنشفيها، وبعد كده تمسكيها تخرطيها الخرط اللي انتي عايزاها، وبعد كده تروحي جاية مشوحاها في معلقتين زبدة وتسيبيها لما تبرد، وبعد كده تروحي مكيساها. شفتوا السهولة؟ مفيش اسهل من كده. وبتديكي الشكل والطعم الخرافة دوت، وبتبقى برضه الحاجة عندك في، بصي لو مش في اوانها بتلاقيها موجودة، وبتلاقيها كأنها يعني انا بحب اخزن البامية، البسلة،
الفاصوليا، الملوخية، الحاجات دي كلها انا بحبها تبقى موجودة عندي، وبتطلعيها اللهم بارك. حتى الكوسة اما بيبقى عندي كوسة كتير برضو بخزنها، برضو بشوحها في زبدة، برضو الكوسة نفس الطريقة. حاجة بصوا، حاجة وهم، حاجة تحفة في اي وقت بقى انتي بتحبيه تلاقيه. بصوا هنا بقى، هنا انا طبعا انا زي ما انتوا عارفين معايا من اول القناة، او الناس اللي لسه جديدة ومايش عارفة، انا جوزي بيحب الرز الحباية وحباية، بس هنا بقى كنت انا سهيت على الرز بسبب الرنج الله يسامحه يعني. ففي حباية لونها يعني احمر بشوية عن حباية تانية. الرنج كل شوية كان يقعد يقع ويفصل ويعمل، فبقيت محتاسة فيه، ببص لقيت الرز على طول، رحت جاية مقلبة بسرعة ورحت جايه، بس والله كان طعمه حلو جدا. يعني غلطة، احنا طبعا مش هقطع واقص لا، انا بحب ان انا عادي ابين اخطائي معاكم، بس ده مش خطأ والله، دي حاجة غصب عني. سهيت بسبب الرنج زي ما قلت لكم، كان كل شوية مش مظبوط، وكل شوية كان بيقع بالتليفون، وحصل يعني شوية حاجات كده. في ناس بتزود الرز يا جماعة شوربة، وفي ناس بتعمل له مية سخنة بتغلي زي انا كده. انا بصراحة مش بحب ازود الرز بالشوربة نهائي، لان بحس انه ممكن لو قعد شوية طعمه يغير. انما الرز اللي بتزوديه بالمية ده استحالة استحالة يحمض منك او طعمه يغير. وهنا بقى قلت افرحهم، كانوا هنا في كيسين عندي فروتي بطعم الخوخ. عملته لهم، قلت برضو ايه، احنا بنحب نشرب كده العصير بعد الاكل، يعني بيبقى الواحد بيبقى محتاج حاجة مسكرة يعني. رحت جاية هنا عملته لهم اهوت. بحب ان انا اضرب الفروتي في الخلاط عشان خاطر السكر يدوب بسرعة، لان الفروتي بيبقى عبارة عن سكر، السكر نفسه اللي انتي بتزوديه فبيبقى صعب شوية. وجيت هنا بقى ايه، جبت الجزر والبراية بتاعت الجزر دي، قلت بعمل لهم وردات كده برضو. طبعا كلنا عارفين ان العين بتاكل قبل البق يعني، فلما بتبقى الحاجة شكلها حلو قدامك بتفتح نفسك على الاكل. بصوا بقى بتيجي لما بتبريها بتبقى عامله زي كأنك جبتي قلم رصاص وبريتيه، وبعد كده بتروحي لفها كده بتديكي شكل الوردة. وفي منها ان هم كمان ياكلوها، الجزر مفيد جدا، والخضار طبعا للاطفال وللكبار. فانا كنت عامله على كل طبق رز من اطباقنا وردية، على اساس ان انت تاكل الجزرية اللي على الطبق بتاعك الاول يعني، وبعد كده تبدأ اكلك بقى. فهو بصراحة يعني انك تزيني الاكل، تعملي لهم وردات في الخيار، وردات في الطماطم، وردات من الجزر، الحاجات دي حلوة قوي وبتفتح نفسهم وبتشجعهم يعني. حتى في المدرسة برضو لما تعملي لهم الجزرية بالشكل دي بتبقى خفيفة جدا في الاكل. وشكلها كمان بيفتح نفسهم وبيبقوا فرحانين بالاشكال. احنا ككبار بنفرح بالحاجة دي، تخيلوا هم بقى كأطفال، اكيد اكيد بيبقوا مبسوطين بالحاجات اللي هي شكلها حلو ديت، وبيبقوا متشجعين من الاكل منها. واحنا بصوا بنحاول نعمل اللي زي ما بيقولوا عشان خاطر ان احنا نخليهم ان هم ياكلوا ويحبوا ان هم ياكلوا. بس كده خلاص هيكون انا كده عملت الاكل اهوت وفرغته ورصيته. وادي اللحمة، بصوا شكلها يا جماعة بعد التشويح تحفة. وديت الفاصوليا الخضراء، بصوا لونها تحفة. ودي الشوربة جميلة جدا بعد ما حطيت لها ليمون طبعا. وده الرز، ودي الوردة اللي انا عاملاها، وده العصير، وده المخلل انا عاملاه برضو مخلل لفت. وبكده يكون خلاص الفيديو خلص. يا رب يكون عجبكم، يا رب تشجعوني بقى باللايك والكومنت والاشتراك في القناة. باي باي.